مرحبا. بهذا الفيديو حنشوف OpenCV، مكتبة خاصة بال computer vision بال Python. نشوف كيف نقرأ الصور والفيديوهات OpenCV، نعرض الصور والفيديوهات. نروح على المجلد عندي، نروح على ال S، على ال D، نروح على ال D، نروح على ال tutorial. هذا المجلد دوتس، ننشئ مجلد اسمه OpenCV. نسميه OpenCV. Python. نروح على CMD. CMD نروح على المجلد CD نقطتين CD نقطتين D CD tutorial. CV Python. ننزل مكتبة ال OpenCV عن طريق التعليمة pip. وقبل ما ننزل لازم يكون عندنا، لازم ال Python يكون نازل عنا إصدار 3 وطالع. نكتب Python dash version مشان نشوف انه الإصدار عنا. إصدار 3.7.2. ننزل OpenCV pip install OpenCV dash contrib contrib dash Python، بس enter. هلا عم ننزلها. عم ينزلها. هلا نزلت OpenCV. بنزل مكتبة اسمها كمان ال Their، طريقة تعليمة. هاي ال Their بتخلي ال performance، الأداء تبع ال OpenCV أقوى مشان الصور والفيديوهات. install Their Their. لازم نزل لي إياها. نروح على ال folder هذا تبعنا عن طريق any I، عن طريق IDE. أنا عم استخدم IDE اسمه Atom، هذا هو. نروح على ال folder، file، folder، نروح على ال folder تبعنا tutorial. نروح هون CV Python. عم يفتح. سكر بس هي. بس فتح ال folder. نجيب صور وفيديوهات نحطهم بقلب هذا ال folder، وفيديو واحد وصورة واحدة. نروح ال project تبعنا الأساسي بال projects. عنا ال project. فوق نجيب فيديو واحد اللي هو هذا dog.mp4، copy، نروح على ال folder تبعنا، نجيب صورة كمان. نجيب صورة photos my cats JPG. هاي الصورة نعملها copy. نروح على ال tutorial. نعملها control V. نحط الفيديو dogs.mp4 بقلب مجلد، new folder نسميه videos. videos. نعمل كمان مجلد تاني نسميه photos. photos. الصورة بقلب ال photos. الفيديو بقلب ال videos. نمحي هدول التنتين. نروح على الكود تبعنا. بس طلع عنا photos و videos، كل وحدة بقلبها وحدة صورة وحدة فيديو. هلا بدنا نعمل import لمكتبة ال CV OpenCV. أول شي بننشئ بننشئ file هون، ننشئ file، بنعمل زر يمين new file، زر يميني new file بنسميه app.py. مو بقلب تمام، ما بدي اياه بقلب ال photos. نعمل new file نسميه app.py. نعمل import cv2 هي مكتبة ال OpenCV as CV. CV يعني computer vision. ال image نقرا الصورة نكتب img cv dot imread، نقرا الصورة الموجودة بقلب ال photos هون بقلب ال photos cats dot jpg. imread حط quotation وحدة هون نكتب photos photos نعمل slash لأنه موجود بقلب المجلد photo slash cat dot JPG. cats dot JPG. لازم نعرضها للصورة، نكتب cv imshow، cv dot imshow مشان يعرضها. نعمل quotation واحدة، نكتب cats، بيعرض العبارة cat، صورة ال img اللي هي cats.jpg فاصلة img. نعمل تحت ال cv dot weight key كبيرة key 4. نعمل save، نروح على ال terminal، نكتب التعليمة Python، نعمل cls أول، تعليمة Python app dot py. لازم يعرض لي الصورة هلا. هذا عرض لي الصورة، هي ال cat فوق cats، ال cats dot JPG. بدي اعرض، اذا بدنا نعرض لي الفيديو تبعنا، سكر هلا عشان نعرض الفيديو، نعمل variable نسميه capture، capture يساوي cv، هي ال open cv، cv dot video capture، video C كبيرة capture. بنعطيه المسار تبع الفيديو اللي موجود بال videos dog.mp4. ال video capture مشان يقرا الفيديو نعطيه مساره، نعمل double quotation slash ومن دون slash videos، video slash dog mp4. dog.mp4. نعمل حلقة while يعني يمشي على الفيديو، على الفيديو بنعمل حلقة while شرط while، while true طالما انه حقق الشرط صحيح، while true نقطتين نكتب is true، is true فاصلة frame، is true فاصلة frame تساوي capture، capture dot read عشان يقرا لي الفيديو يعرضه، capture dot read. نعمل cv dot imshow مشان يعرض الفيديو، imshow نحط قوسين عبارة فوق الفيديو، في عبارة بتكون اسمها فيديو فاصلة frame. Frame هذا هو اللي حطيناها فوق حلقة ال while true frame، حطيناها تحت frame عشان يعرضها. نعمل شرط if cv dot weight، dot weight key 20، نحط and 0 x F كبيرة F كبيرة يساوي يساوي word قوسين quotation وحدة d، بعد ال d بنحط نقطتين break. انه ال capture if cv dot wait key 20 and 0 f or d، يعني اذا كبسنا على d يطلع من الفيديو، سكر الشاشة تبع الفيديو. إلا نفذ الشرط اللي فوقه اللي هو إنه يعرض لي الفيديو cv.imshow. عملنا break آخر شي هون، لما عملنا break نروح يسار على آخر شي، نكتب capture dot release. release، حط قوسين، نكتب تحت cv destroy destroy all windows. Windows قوسين destroy all windows، يعني يطلع لي من النافذة. لما نكبس على d بيطلع من النافذة destroy all windows. نعمل save، نروح على ال terminal، نكتب python app.py. لازم يعرض لي صورة وفيديو. هلا أول صورة، ما عرض الفيديو، جوز مسمينه videos. تمام، لا مظبوط. ليش ما عرض لي؟ video/dog mp4. طيب حنحط ليكو عرضوا الفيديو، هذا هو الفيديو عرضه. هذا نعيد نكبس على d، عرض لي أول شي الصورة. عرض لي الفيديو، نكبس على d بيطلع من الفيديو، طلع منه.